تعال بس احكي وياك، بس احكي وياك، بس احكي وياك، تعال بس احكي وياك، بس احكي وياك، تعال تعال. شو اسمك انتي؟ هاجر. شو اسم ابوك؟ بس تعال احكي وياك، بس احكي وياك، تعال. انت مريض؟ شبيك؟ جلطة بالدماغ. جلطة بالدماغ؟ بس تعال يمي هنا. هاي بنتك؟ اي. شو تريد؟ اريد اخذها لك، اخذها لك. اخذها لي؟ اي. زين، انا اخليها لي، انت شلون تقدر يطيق قلبك تسلمها؟ قاعد هسه انام بالشارع انا وياه، الليل كله سهران عليه، وانا اخذ علاج، نمت وراحت من ايدي باقوها. وين الطوجي؟ لا عندي اهل، لا عندي قرايب، يا لا روح مسدود الباب بوجهي. امها وين؟ اي، امها متزوجة، متزوجة من انت ايش زمان. قد عمرها وربيتها؟ 40 يوم. يعني 40 يوم وامها عافتها؟ اي، هي والولد، الولد هسه عند بيت جده. لعد ما اخذوها بيت جدها؟ ما اخذون، لان هاي تحبني، هذاك على قلبهم. زين حيدر، اذا تحبك شلون حتعوفها؟ ما يخالف، او ما قبل، اصير ما ننام انا وياه بالشارع. تقبلين ابوك يعوفك؟ ها؟ ليش؟ ها؟ أحسن. ليش احسن؟ لأنه ما يخاف علي. بس ابوك بعد ما يشوفك ولا انت راح تشوفي. ها؟ ما يخالف استاذ. حيدر، هاي يراد لها قلب. إي، ما يخالف. حيدر، شلون الظنه ينعاف؟ حيدر، شلون ينعاف؟ احنا بيا وقت. هي امه عافته. وما عافتها، وهي شنو ذنبها لعد؟ ليش تخلفون؟ عافته. انتوا بس ليش تخلفون؟ هاي شنو ذنبهم هذول؟ اشتغل وياي. ما اقدر اشتغل، ما اقدر. وشوف لساني ثقيل، ما اشتغل. انا شغلك شغله ما خفيفة. اقدر والله، ما اقدر. على مود، بس خلك اكمل لك، على مود تاجر لك غرفة وتقعد انت وبنتك. ما اقدر اشتغل والله، والله ما اقدر. لا، انت ما تحب بنتك وهاي دموعها ما تهزك، ما تهز ضميرك، ما تهز مشاعرك؟ لا، ما اقدر. يجي الاب بكل سهولة يقول لك هاك، انت حير بيها. ما عنده احد يخليها يمه. ما اعرف هاي امك شنو من قلب. اي والله. اللي 40 يوم وشمرتها على ابوك، وابوك بهذا العمر شمرش علي. الله اكبر، الله اكبر. وقعتي انت الضحية، بس ان شاء الله انت كنتي طالبه. شوف حبيبتي، شنو هاي الدموع قلبك؟ انت بالمدرسة لو لا؟ بطل، صار لي سنتين. صار سنتين؟ ترجعين للمدرسة وما اعوفش لحد ما توصلين للكليه. ها؟ وهذا وعد مني، وخلي يشوفون كل الناس. هاجر ان شاء الله راح تشوفوها باعلى المراتب، لان هذا رزق. من تجيني هيك بنيه وحاجتها يم الله ويمي.